ها؟ شيل الزرقاء. من هون بنشرب وبنسبح وبنطبخ ونطلع رحلات ونطلع على الخضار يا معلم. شوف شوف والله اصلا لو امريكا فيها زي هيك بيجوا بيحتلوا العرب. طلع طلع ايه. وعندك وادي الحجر.